تضحكي. ديما كاع hashtag hashtag. شحال عندي ما ضحكتش والله. هاشتاج اللون. قالت لها فاطمه، قلت لها فاطمه اختي حبوك ما صاحبتك هذه لا ولا تعرف اللي جبتيها. اسمعوا، فرعونيه فرعونيه. واختي اللون فرعوني يا جزائرية فحله. حوجيانه. اللون فرعوني، قالت لك اللون فرعوني. واش دايره؟ صبروا، قالت لك اللون فرعوني. والله العظيم ينطقوا البني ادم يكون كاع ماهوش باغي يهضر، والله حتى يهضروه بالسيف عليه. وا خيتي هذاك ما بان لي، بانت لي غير la couleur. خيتي ولا راهي مبهدلتنا. ما كاش لقى في القاهرة الصبغه، نسيب لاختي من l'Europe، راه كاين غير السم، رانا في عاصمة الموضه، y a pas de souci. انا راكي مخلطه الاكسجيني والبيض الاصفر ودايره في راسك تاع بكري تاع الثمانينات تاع غوادالوبي من كانوا الافلام المكسيكيه. هذيك la couleur كانت تخرج لنا، انا وحده من الناس درتها l'oxygéné والبيض، وما كاين صبغة تخرج كيما هكاك، ما كاش، impossible. à part لا كان عندك les racines من الروس، الا كنتي من الروس ولا من تشيكوسلوفاكيا ولا قال روكين وزايده تحضري وتقولي حرزي روحك. هاش تباين دير هذا الاخرى. حوسي لا ما صديش الصباغه في القاهره، حوسي في الاسكندريه، حوسي في اسوان. ها وين راكي باغية ترشحري وداخله تنوحي وتبكي وتقولي انا ممثله؟ انا نعرف ممثلات ما يطربوش. ماشي ما ندخل نصيبك في القناه، دخلي عندي من فضلك ديري اشتراك وبيردك نجمه مشهورة. كون شهرتي غير عمرك راكي في بلد الشهرة. ها الشارع الهرم، الشارع محمد علي. انا لي الشيطان، انا غير بنت بلادك قاعدة طحتي عليا، قاعدة كتلور ركبتيني، قاعدة كتظلم. علاش كاين باغي تشيعي؟ قولي لي خاش طلبتي مني بان شيعك. انا كي قلتي لي رجعك نجمه مشهورة درت لك bloque، خاطش نجمه مشهورة كاع ما تخليك تقول لك شحال واحد يرجعك نجمه مشهورة. نجمه مشهورة انا عمري ما شفتك في شي مسلسل تاع رمضاني، كون داروك غير كومبارس، كون خدموك غير كومبارس ولا بوابه، ها ولا داروك طباخه سيده زعقي على الغاشي. شحال الغاشي وتهدتي فيا انا بلاكي. شكون تيا بغي نسقسيك، شكون يا بنيتي؟ واش من قصيدة كتبتي؟ واش من رواية؟ واش من فيلم انتجتي؟ واش من vaccin درتي؟ ها راك فيكم داء الكلب. اول مرة واخر مرة، دي شافتك ودي ما شافتكش. وضحكي وزيدي يا جزائرية فحله، عندي بزاف ما ضحكتش قسما بالله. الوحيدة اللي ضحكتني في هاد الايامات هي زوبعة، كي نقول لكم كتلتني بالضحك على داك الفيديو تاع اللبؤه اللي دارته، ما تامنوش عقلكم. وهذه هي، والحزن في القلب. وبابا غالي كان يبغينا فرحانين، ما كانش يبغينا حازنين.